السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بورت البيبي أو كيس البيبي المستطيل اللي بيكون بالآيس كاب أو الطاقية بتاعته زي ما احنا شايفين. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضل الله يستأمر، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة هنبتدي نقولها النهاردة في كيس البيبي بتاعنا زي ما احنا شايفين هو كله على بعضه بيكون قطعة مستطيلة أهو. بشتغل قطعة مستطيلة زي ما احنا شايفين وبعد كده ببتدي اقسم الشكل بتاعي. المقاسات بتاعة كيس البيبي او بورت البيبي هنقولها مع بعض دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. المقاس عندي من تحت بيكون 35 سنتيمتر. نبتدي بقى الارتفاع. الجزء اللي هو بيكون المكان عندي هنا من هنا لهنا اهو، ده المكان دوت بيكون 64. نظبطها بس، انا عايزه ايه يكون مظبوط. 64 سنتيمتر الجانبين، يعني الجانب ده او الجانب ده نكتبها بالعربي 64 سنتيمتر، وهنا 35 سنتيمتر. طيب ده بالنسبه للمكان دوت. عندي كمان بقى بيكون عندي فيه 26 سنتي اهو، هنا بالشكل ده اهو. 26 سنتيمتر ده مكان الايس كاب. هقول لكم على حاجه، انا اشتغلت المستطيل كله بشكل واحد، يعني انا ما قللتش مكان عن مكان، لكن انتوا ساعات في بنات بيحبوا يشتغلوا لغايه المكان ده بال35 سنتي، وبيجوا لغايه المكان اللي فوق ده بيقللوا سنتي ونص من هنا اهو، 1.5 من هنا خصم، و1.5 ايه سنتيمتر بردك بيخصموه من هنا، ويبتدوا يشتغلوا الشكل دوت لغايه ما اوصل للطول بالشكل دوت، ويبتدوا بقى يقفلوا الايس كاب على بعضه. انا ما بحبش طبعا الجزئيه دي، انا بحب الكيس البيبي يكون مرتاح وكل مقاساته كده على بعضها. انا دلوقتي عندي كده مقاسات كيس البيبي، اتفقنا مع بعض هو كله على بعضه بيكون 102 سنتيمتر، كله على بعضه في الطول بتاعه كله. لو اشتغلنا بنشتغل 102 سنتيمتر. حابه تقللي في الارتفاع مفيش اي مشكله. عامه البيبي وهو بيبي صغير، انا بتكلم الكيس دوت بيكفي بيبي لغايه سن سنه، لكن انت لو حابه تعملي البيبي صغير خالص ممكن تقللي في الارتفاعات وفي العدد السنتيمتر طبعا بتاع العرض. فاحنا قلنا كيس البيبي عرضه بيكون 35 سنتي، الارتفاع لغايه المكان دوت اللي هو طبعا بيتقفل على البيبي نفسه بيكون 64 سنتي، المكان اللي فيه الايس كاب بيكون 26 سنتي. لو انت حاسه ان المكان لما هيجي يتقفل معاكي مش هيكمل 26 سنتي مفيش اي مشكله، هتسيبي المكان دوت هيكون ما بين الجزء اللي بتقفليه والجزء اللي طبعا ايه بيكون عند راس البيبي وجسمه. يعني نبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل بغرزتنا النهارده او البورت بتاعنا النهارده. دي المقاسات يا بنات عشان خاطر طبعا اللي حابب يسجلها يكون ايه واضحه وباينه قدامه. اتمنى طبعا ان هي تكون واضحه معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي نشرح عملي على القطعه بتاعتنا. انا القطعه بتاعتي دي كلها كانت 102 سنتي، قسمتهم ان انا عندي الجزء اللي فوق بتاع الايس كاب بيكون 26 سنتي زي ما احنا شايفين. الايس كاب لما لو جينا كده احنا بعد ما طبقناها بالشكل ده عشان نقفلها بيكون عندي المكان ده ما كملش 26 كاملين. انا عندي هنا دول طلعوا حوالي 19 او 20 سنتي، وال6 سنتي بيكونوا موجودين عندي ما بين المكان ده والمكان اللي احنا قلناه اللي هو بيكون 64 سنتي. بردك ال 64 سنتي بتكون متقسمه على 2 للوش وللخلف، يعني انا عندي تحت هنا 38 سنتي لغايه المكان ده، وفوق هنا من هنا لهنا 38 سنتي. طيب نقدر نشتغل باي غرزه؟ تقدري تطبقي نفس الموديل بنفس المقاسات اللي احنا قلناها مع بعض ونفس الاسلوب على اي غرزه من الغرز اللي قلناها مع بعض، او اي غرزه طبعا انتوا حابينها وموجوده عندكم تحبوا تطبقوا بيها. طيب يا رندا، اخر حاجه نقولها بس كده كشرح نظري، لو حابين البورت مقفول من الجوانب متخيط او متشبك من الجانبين، يعني من هنا ومن هنا، بحيث ان الفكره بتاعتي النهارده مفتوحه من الجانبين، وهركب ازرار على الجانب ده وعلى الجانب ده، وكمان في الايس كاب هسيبه مفتوح وهركب ازرار بس. لكن انتوا لو عايزين تقفلوه كله وتشبكوه كله سواء بغرزه المنزلقه او بغرزه الحشو، طبعا هو تشبيكه لو عاوزينه مقفول بيكون بغرزه الحشو او بغرزه العمود بلفه، بحيث ان احنا بنشتغل هنا كمان سنتي او 2 سنتي، وهنا كمان بنشتغل سطرين يعني حوالي 2 سنتي، وهنا كمان بنشبك بقى هنا في الجزء ده بغرزة المنزلقة. لو حابين ان احنا نعمله مفتوح من النصف او من المنتصف هنعمل ايه؟
بداية الشغل بتاعتي بتكون هي من عند الايس كاب من فوق، جزئية الشغل اللي عندي دي البداية عندي اهي، خط البداية اهو. طيب هنبتدي نشتغل وبوصل ل 26 سنتي، ومن بعد ال 26 سنتي بحسب 38 سنتي، اللي هو طبعا الجزء ده لغاية هنا المكان اللي في الحرف ده. وبعد ال 38 سنتي هجيب بس الشغل كده عشان تشوفوني اكتر. بوصل لل 38 سنتي هنا، يعني انا بشتغل ال 26 وال 38 سنتي مع بعض بشكل ايه طبيعي خالص، مفيش اي مشكله. هاجي بقى لل 38 سنتي الباقيين، اللي هم طبعا ال 38 سنتي اللي تحت دول و 38 سنتي فوق، دول عباره عن ال 64 سنتي اللي احنا قلنا عليهم في الجانب. طيب ولا الجانب طبعا وانا موقفه القطعه كلها على بعضها، لكن لما بنقفلها على بعضها بيكون 38 فوق 38 تحت. بعد ما وصلت ل 38 سنتي من الاسفل، هبتدي بقى في المكان ده اضيف ماركر في نص الشغل بالظبط. طيب يا رندا، فرضا ان انا اشتغلت عدد غرز مش هيديني مثلا عدد زوجي ومش هعرف اقسمها، لا احنا كده كده اساسا بنشتغل بعدد بالاسم على 3، بس ايا كانت الغرزه اللي بتشتغليها مفيش اي مشكله. لو حسيتي ان العدد مش هيقبل الاسم معاكي على الجزئين، اشتغلي اقسمي على الاثنين، وشوفي لو ناقصك رقم زوديه على اي جانب منهم. يعني غرزه غرزتين مفيش اي مشكله، 3 زوديهم وابتدي اشتغلي مفيش اي مشكله، او قللي من الغرز واحده او واحده من هنا لغايه ما توصلي العدد يسمح لك طبعا ان انت تشتغلي ايه الجزئين زي بعض. وابتدي اشتغل. انا طبيعي ببقى جايه لغايه المكان ده، برتفع وبمشي كده، هوصل لغايه الماركر هقف مش هكمل شغلي، هبتدي ارتفع بقى سلاسل والف الناحيه التانية، وابتدي رايح جاي رايح جاي لغايه ما اوصل بقيه الطول اللي هو 38 سنتي، وارجع اوصل خيط من المكان هنا اللي انا كنت ضايفه فيه الماركر، وارتفع سلاسل وتاني بردك اشتغل غرزتي بشكل رايح جاي رايح جاي لغايه ما اوصل لنفس الطول. وفي النهايه خالص الطريقه اللي هنقفل بيها حواف الجزء اللي هي طبعا الكيس بتاعنا النهارده هي اللي بتشتغليها هنا. تشتغلي سطر او سطرين من غرزه الحشو، تشتغلي سطر من غرزه النصف عمود، تشتغلي سطر من غرزه العمود بلفه، وتجيبي الاتنين كده يعني على بعض، وتركبي السوسته بتاعتك او الازرار بتاعتك. يبقى احنا كده شرحنا لو عاوزينه مقفول بالشكل دوت، لو عاوزينه مفتوح من المنتصف هنعرف نعمل فيه ايه. طيب يلا بينا نشرح بقى غرزتنا مع بعض النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. ده الخيط اللي انا اشتغلت بيه الكيس اللي معايا اهو، بيكون ملون بس هو تشنجاه ملون، بس الفتله كلها لونين ملفوفين او مبرومين على بعضهم، مش مثلا 10 سنتي بلون و10 سنتي بلون وكده، لا هو الخيط نفسه كله على بعضه ملون مع نفسه. هو بيكون خيط صوف متوسط السمك بنفس سمك الخيط اللي هنشتغل بيه، بس بشتغل بفتح عشان تشوفوه معايا. خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. غرزتنا النهارده هي غرزه الوافل، غرزه تقبل الاسم على 3 عدد سلاسل البدايه الخاص بيها، يعني من مضاعفات رقم 3. بسيب مسافه من الخيط وبلف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل حلقه الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. عدد سلاسل البدايه اللي انا اشتغلت بيه الكيس كله كانوا 66 سلسله. غرزتنا من الغرز المطاطه، يعني الغرزه ممكن تشوفوها منكمشه، لكن هي من الغرز المطاطه، لو انت جيتي حطيتي البيبي فيها بتفرد طبعا وبتكون شكلها احلى طبعا من ما هي بتكون مفروده كده مش داخلها البيبي ولا حاجه. فانا دايما لما باجي اشتغل المقاس اللي انا حددته، يعني انا قلت مثلا العرض اللي انا ببتدي اشتغل عليه 35 سم، زودي على ال 35 سم دول 3 غرز و3 غرز على اليسار، يعني 3 غرز هنا و3 غرز هنا. انا طلع لي ال 35 سم 60 سلسله، زودت 3 هنا و3 هنا بقوا 66 سلسله. تمام يا بنات؟ فانتي لو بتشتغلي غرزة من النوع الغرز اللي هي 3D اللي ممكن تكون معاكي تنكمش او تشوفي بردك اذا كانت هتمط او تكبر معاكي، لا راعي دوت في المقاس والعدد اللي انتي بتشتغليه. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف خيط واخرج منها بسم الله 1 2 3 وارجع تاني 1 2 3، وبفضل اشتغل بقى لغايه ما بوصل لعدد يبقى الاسم على 3 او بوصل ل 66 سلسله اللي انا بشتغل. ما احنا طبعا انا بشرح لكم في قطعه صغيره عشان نشوف بس ايه طريقه شغل الغرزه بتاعتنا ازاي كده. يعني نشتغل كمان 1 2 3. نكتفي بهذا القدر، لكن انتوا هتشتغلوا 66 سلسله بنات. بسيب من السلاسل دي ايه بقى يا بنات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب 1 2 3 4. طيب ليه سبتي 4؟ سبت 3 اعتبرتهم عمود بلفه، والسلسله رقم 4 هي اللي انا ارتفعت من فوقيها العمود بلفه الاول، وهروح لرقم 5 وابتدي اشتغل. بشتغل السطر الاول كله غرزه عمود بلفه بس. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى معايا حلقتين.
هروح للغرزة رقم 5 في الحلقة الخلفية الباك لوب، ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. ابتدي بعد كده اكمل. انا كده طبعا كونت 1 2 غرزة، هكمل على كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة واحد. وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، والسطر الأول طبعا بيكون هو عبارة عن سطر تأسيس فقط لا غير. بداية التكرار عندي في غرزتي النهاردة بيكون السطر رقم 2 ورقم 3، بفضل أكرر 2 3 2 3 2 3 لغاية ما بوصل لنهاية الشغل. برتفع بسم الله الرحمن الرحيم 1 2 3 سلسلة، وبعتبرها عمود بلفة عادي، وبلف شغلي الناحية التانية. ليه بقول عمود بلفة عادي؟ لان انا في الغرزة دي بشتغل بغرزة العمود العادي وغرزة العمود الامامي. العمود العادي بشتغل في الفراغات الصغيرة دي يا بنات اهي واضحة وباينة قدامنا، اللي هي تحت حرف الفي اللي بيكون عندي فوق الابرة فيه ضلعين اهو واضحين عندي، ضلع امامي وضلع خلفي. والعمود الامامي بشتغله فين؟ بشتغله من وش الشغل، ما بشتغلش فيه تحت حرف الفي. ولما بشتغل عمود امامي الغرزه اللي وراه ما بشتغلهاش، لان انا كده كده شغلت المكان بس من الامام. طيب انا كده كده خلاص الغرزه الاولى اهي بلف الخيط على الابره، الفراغ الاول اشتغلت فوقيه 3 سلاسل فمش هشتغل تاني. الفراغ التاني بيكون عمود امامي. طيب ازاي بشتغل العمود الامامي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده بقى معايا كده حلقتين، مش هنزل تحت حرف الفي، لا، شايفين العمود نفسه بيكون قبله فراغ وبعده فراغ. باجي هنا بدخل من الفراغ اللي قبل العمود، برفع العمود على الابره وبخرج من الفراغ اللي بعده. بيكون عندي العمود زي ما احنا شايفين على ابرتي، بلف الخيط واخرج تاني من تحته، اصبح عندي 3 حلقات زي اي عمود بلفه، بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، يبقى انا اشتغلته من وش الشغل. طيب هلف الخيط على الابره عشان اشتغل ايه؟ الاعمده العاديه عندي. العمود الامامي زي ما اتفقت معاكم الغرزه اللي وراه بسيبها ما بشتغلهاش، بروح بقى للي بعدها واشتغل عمود عادي، واللي بعدها كمان عمود عادي، يبقى 2 عمود عادي في السطر رقم 2، وارجع عمود امامي في رقم 3 اللي بعديهم، الف الخيط على الابره، الغرزه اللي وراها ما بشتغلهاش، بروح اشتغل الاتنين اللي بعده عمود عادي. 1 عادي يعني بشتغله تحت حرف الفي من تحت من فوق اهو، فوق الفراغ الصغير. 2 امامي فرونت بوست دبل كروشيه اهو العمود اللي هشتغله، بدخل في الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، هسحب الخيط وهخرج وهكمل الغرزه بتاعتي، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط على الابره، الغرزه اللي وراها مش هشتغلها واروح للي بعدها واشتغل عمودين فوق حرف الفي عادي. 1 2 وعمود امامي، وبكمل دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. لما بوصل لاخر الغرز عندي كده عمود عادي عمود عادي، العمود اللي قبل الاخير امامي، العمود الاخير انا عندي طبعا بيكون عباره على بشتغل على المكان اللي بشتغل عليه، وبيكون عباره عن سلاسل ارتفاع. اول غرزه بسيبها لان دي المكان اللي المفروض بشتغل ايه العمود فيه. بعد اول غرزه 1 2 رقم 3 السلسله رقم 3 اهي، بدخل اخد منها حلقتين واشتغل العمود بلفه ايه زي ما احنا شايفين. يبقى السطر ايه الاول في التكرار، لكن التاني في العدد بيكون 3 سلاسل وبعتبرهم عمود عادي، وفي الاخر بردك عمود عادي، امامي 2 عادي امامي 2 عادي امامي 2 عادي لغايه ما بوصل للنهايه، بيتبقى معايا في النهايه 1 امامي و1 عادي. السطر رقم 3 و2 في التكرار 1 2 3. وطبعا عشان البنات يكونوا موضحه كلامي اكتر، احنا اتفقنا مع بعض ان التكرار عندنا سطرين، التاني والتالت، عشان كده بقول لكم التاني، وبيكون التالت بالنسبه لنا التالت في عدد السطور اللي بشتغلها، لكن التاني في التكرار. اول غرزه اشتغلت فوقيها الثلاث سلاسل خلاص، تاني غرزه كمان هبدل الاماكن بقى، يعني انا عندي الغرزه التانية دي كانت تحت ايه امامي، لا هخليها دلوقتي عادي، يعني فوق العادي هشتغل امامي وفوق الامامي هشتغل عادي. تحت كان عندي 2 عادي هخليهم امامي، يعني هشتغلهم من الامام امامي، واللي بعده كمان امامي، ارجع عادي
فوق الغرزة اللي تحت اللي كانت امامية، والاتنين اللي كانوا عاديين هنشتغلهم اماميين. امامي امامي، عمود عادي تحت حرف الفي اهو، عمودين امامي من امام الشغل، بلف الخيط، بدخل من الفراغ اللي قبل العمود ارفعه على الابره واخرج من بعده، الف الخيط واسحب واخرج واكمل العمود بشكل طبيعي، الف من حلقه اخرج من حلقتين واخرج من حلقتين، وبكمل دوت لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. في نهايه السطر اشتغلت 2 امامي، وبعد كده هشتغل 2 عادي زي ما ابتديت ب2 عادي، بيكون عندي بردك في النهايه 2 عادي. اخر غرزه بشتغلها بتكون فوق سلاسل، اخر سلاسل ارتفاع اهي رقم 3، بتكون ضيقه شويه بس بردك باخد منها ضلعين عشان يكون الشغل بتاعي مظبوط، واشغل عمود عادي، برجع ارتفع 1 2 3 والف شغلي الناحيه التانية. بصوا خلاص شكل الغرزه بتاعتي بيبتدي يتكون، بتتكون غرزتنا من سطرين، يعني كل سطرين بشتغلهم هتبصوا تلاقوا شكل الوافل طبعا اتكون عندي. هرجع تاني اكمل اكرر عفوا السطر رقم 2 اللي هو بالنسبه طبعا للتكرار 2 و3 ده بيكون الاول في التكرار معايا، عمود امامي اللي هو رقم 2، 2 عادي، 1 2 امامي، 1 2 عادي، والغرزة اللي ورا الامام مبشتغلهاش. فرونت بوست دبل كروشيه، عمود بلفة امامي، 2 دبل كروشيه، 2 عمود عادي لغاية ما بوصل لنهاية السطر، والسطر الجاي بيكون تكرار للسطر ايه رقم 2، عفوا رقم 3 لكن رقم 2 في التكرار، يبقى هنكرر 2 و3 2 و3 لغاية ما بوصل لنهاية الشغل. كده خلاص زي ما احنا شايفين بنهاية السطر ده هيبتدي يتكون معايا الشكل ايه، يكون خلاص اتكون. اخر غرزتين عندي واحدة امامية وواحدة عادية في تالت سلسلة ارتفاع. السطر اللي جاي برتفع 3 سلاسل واشتغل عمود بلفه في الفراغ اللي بعده عادي، يعني 3 سلاسل عمود عادي، وفي النهايه 2 عمود عادي. اما في الخلف طبعا بشتغل عمودين امامي وواحد عادي، 2 امامي وواحد عادي، وهكذا بكرر بقى شغلي. بصوا خلاص شكل غرزتنا واضح وباين كويس جدا. بكرر دوت شغلي لغايه ما بوصل لنهايه طبعا الشغل بتاعي والمقاس اللي انا محدداه. طيب ايه باقي عندنا دلوقتي ان احنا نقدر نكمله تاني؟ هو الاطار الاخير بس ايه للشكل بتاعنا او الكيس بتاعنا، وبعد كده في النهايه ببتدي ايه اركب الازرار وخلاص بيكون طبعا شكل الكيس بتاعي خلص، ما فيهوش اي مشكله، سهل وبسيط جدا على فكره. هبتدي اشتغل سلسله او سلسلتين، يعني لو هشتغل الحرف بغرزة الحشو بشتغل سلسلة واحدة ارتفاع، لو هشتغل بغرزة نصف عمود برتفع سلسلتين، لو هتشتغل الحرف بغرزة العمود بلفة بترتفعي 3 سلاسل. طيب بشتغل الاطار الاخير، وفي النهاية خالص بعد ما بشتغل الاطار الاخير بركب البطانة بتاعت الكيس البيبي، او حاجة تانية ممكن اخيط البطانة بتاعت كيس البيبي وبعد كده اشتغل الاطار الاخير بتاعي. بس هشتغله يعني مش هشتغله بس في الغرز بتاعتي دي، هشتغله في الغرز وهشتغله كمان على الكيس نفسه، بس طبعا دي هتكون صعبة بالنسبة لكم شوية، فالافضل ان انت تشتغلي الاطار الاخير، وفي النهاية بالخيط والابرة بنفس اللون بتبتدي تخيطيه انت واحدة واحدة بطريقة طبعا ايه ما تكونش باينة فيها اي شكل، انك بتكوني حاطة البطانة عندك على الحرف خالص، وبس مجرد ان انت بتخيطيه على الاطار الاخير. طيب الاطار الاخير عندي بيكون عبارة عن غرزة حشو. انا ارتفعت سلسلة بعد كده ببتدي اشتغل بسم الله. انا عندي هنا دي اول غرزة، بدخل اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو، في كل غرزة بتقابلني بشغل غرزة حشو، بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل في غرزتي اسحب الخيط واخرج، بيكون معايا على الابرة حلقتين الف خيط واخرج منهم، وهكذا حتى طبعا نصل الى الجهة التانية. طيب انا لو بشتغل ده على وش الشغل عادي، طيب يا رندا لو بشتغل بقى على جانب الشغل بيكون ازاي؟ تعالوا نبتديها على الجانب ايه، نشوف لو احنا بنبتديها على الجانب هتكون ازاي.
هي سلسلة الارتفاع بتاعتي، وانا كده ايه على جانب الشغل. جانب الشغل بيكون ارتفاع الغرزة بتاعتي 3 سلسلة، يعني المفروض اشتغل 3 ايه غرزة حشو، لكن انا عشان مش بحب عدد الغرز زيادة فبشتغل على العمود مرتين 2 غرزة حشو. برفع العمود نفسه كله زي ما احنا شايفين، واسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو، وفي نفس الفراغ تاني غرزة حشو تاني، وارجع اروح لا عفوا بس شرقت يا بنات سامحوني بعتذر. عندي هنا دلوقتي الغرزة التانية بشتغل عليها بردك 2 حشو، 1 2، واروح للي بعدها 1 2، وهكذا لغاية ما الف الاطار بتاعي كله. حابين تشتغلوا سطر تاني بتقفلي بقى بغرزة منزلقة في نفس المكان اللي انت فيه، وبعد كده بتبتدي ترتفعي سلسلة تانية وتشتغلي سطر كمان، بس انا عامة بكتفي بسطر واحد زي ما احنا شايفين بيكون شكله حلو جدا. وبعد كده ببتدي اركب الازرار بتاعتي. طريقة التشبيك لو حابين ان احنا نشبك بغرزة المنزلقة هي موجود ليها فيديو على القناة، لكن طبعا هي سهلة جدا ما فيهاش اي حاجة. لو انا هشبك هجيب بقى الشغل على العكس، بشتغل على ظهر الشغل مش بشتغل على وش الشغل يا بنات. باجي هنا طبعا انا عندي هنا دوت سطر البداية، باخد حلقة من هنا وحلقة من هنا واسحب الخيط واخرج كمان من تحت الشغل، وارجع ادخل في الغرزة اللي بعدها حلقة من هنا وحلقة من هنا واسحب الخيط واخرج بغرزة المنزلقة. يعني سهلة جدا ما فيهاش اي مشكلة. وبعد كده لو انت مش هتعمليها مقفولة بغرزة المنزلقة، بيكون طبعا مع الاطار الاخير اللي احنا بنشتغله زي هنا بالظبط، بتشتغلي في نفس المكان هنا وبتركبي الازرار بتاعتك يعني على كل جانب. ولما باجي اعمل مكان للازرار يا بنات بكمل انا كده شغالة غرز حشو تمام. هاجي بعد ما اشتغلت هنا مثلا لو هنشوف مكان الازرار اللي احنا هنركبها فين، لو عندي هنا ده مكان زرار هروح للغرزة اللي بعدها غرزة حشو، وبعد كده 1 2 3 4، او لو انت عندك الزراير هتكون كبيرة خليهم 5 سلسلة، وفي نفس الفراغ هعمل غرزة حشو. انا كده عملت ايه المكان اللي هغطي بيه الزرار من الجهة التانية اهو. الزرار مثلا لو انا عندي، بس الازرار يا بنات بعملها فين؟ في الجهة اللي تحت مش اللي فوق. لو انت عايزه الازرار تبان عندك فوق هتكون المكان ده اللي احنا عملناه ب5 سلسله هشتغله تحت، بحيث ان الجزء ده يترفع على زرار هنا يكون الزرار باين من فوق، والمكان ده هو اللي بس مربوط فيه بتحت. لو انت عايزه الازرار من تحت خلاص هتعمليه من فوق، وهو اللي هيقفل معاكي من تحت كده بالشكل ده تمام. وبكمل بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين. مش هطول عليكم، دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، وهو طلب عزيز وغالي على القلب جدا، وانا عارفه ان اتاخرت فيه، بس انا حاولت ان انا اقدم اكتر من شكل كيس للبيبي. وفي كيس كمان ان شاء الله هيكون مفاجاه لينا كلنا، لان هو موديل جديد جدا وفكره لسه ما حدش عملها خالص، ان شاء الله ايه هطبقها وانزلها معاكم قريب جدا. اتمنى لحبيبه قلبي اللي طلبت البورت ان هو طبعا يكون سهل وبسيط عليكي، وان هو كمان ينول اعجابك. وبعتذر اذا كنت اتاخرت عليكي، بس زي ما انت شايفه والله الشغل، وطبعا بيكون في طلبات كتير بحب ان انا البيها لكل واحد او لكل مثلا متابعه عندنا موجوده في القناه، ان هي يكون كل طلباتكم كلها مجابه. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.